ليك حبه، اذا بعد مرة بتحكي مع اختي بنكلك وجهك بشكل مش طبيعي، شو فهمت؟ بتحكي بعد مرة مع اختي وحياة الله نايخلك وجهك بشكل بدي ليك السمة، خلت تنحكم هاي.